واش تحكينا على هذه البلاصة، على هذا الشارع؟ يقولوا لها place des chameaux. place des chameaux. البلاصة كانوا تبارن هنا. ها. كانوا ثلاثة تبارن. بعد ولاو قهاوي. روح من هناك الشيخ باش يشوفونا الناس. كانوا ثلاثة تبارن. ها. وكان من بعد ولاو قهاوي. ها. راك معايا؟ من بكري des chameaux اسمها des chameaux. place des chameaux مكتوبة. ومن بكري تاع التجارة ياك؟ من بكري كان يقاروا ال car تاع قوداص. قوداص. ويدخلوا الحليب البن هنا في الكراج هذا. هذا فهمتني، الكراج هذا. ancien هذا. اللي ورا حنا. قديم. كان هذا كان حاكمه قوداص. قوداص. كانت هذه الثاني حاكمها قوداص. ومن بعد ولات. قوداص هذا شكون؟ اللي عنده الطرامات. اللي عنده طرامات. ولات هذه restaurant. très bien. انت شحال عندك انت هنا شيخ تشفى؟ عندي 56 سنة. الله يبارك، الله يبارك. ارواح خويا، ارواح ارواح ارواح، نسحقك، ارواح ارواح. السلام عليكم. اللي قلت له روح. هذا يشتيك هذا. حتى حومه حومه. واش تقولوا لي تما هذا الحي من اقدم الاحياء في قسنطينه؟ ما كاينش كيما الرود هذا.